الحقيقة انا جيت بزياره لعند هاد الناس في هاد البادية وفي هاد البلاصة اللي كيسميوها الزاوية جهة دكاله، ولكن جينا باش نشوفوا الموسم، هاد الموسم ديال سيدي حسين. ولكن انا في الحقيقة ما قدرتش نمشي ليه. كيفاش انا غنكون فرحان؟ كيفاش انا غنكون فرحان؟ كيفاش انا غنكون فرحان ودار بحال هاد المواسم ويداو الحفلات بحال الحفل اللي كان في اكادير، شطيح ورديح، شطيح ورديح، وملكنا مريض، ملكنا مريض، الله يشافيه ويعافيه. يا سيدنا، انا بغيت نشوفك، انا بغيت نشوفك باش نقول لك شي حوايج، بغيت نبوح لك بشي حوايج، والله يحفظك لينا وينصرك ويبعد عليك كل سوء وكل مكروه واهل السوء الله يبعدهم عليك. وبغيت يا سيدنا، بغيت يا سيدنا انك ان شاء الله تشافى، وبغيت كنتمنى من عند ربي يقبض روحي قبل ما نسمع بانك بنتي يا صاحب الجلاله. انا هادشي اللي كنتمنى، والله يحفظك لينا وينصرك يا صاحب الجلاله.